الكذب من علامات أهل البدع يتقربون به إلى الله. اعلم يرعاك الله إن محمد شمس الدين أراد تقسيم لم يقل به أحد، أراد تقسيم لم يقل به أحد. المقطع سماه توحيد العلم، والناشر اللي اسمه الحامدي يقول دليل أن طمس الدين يقول بتوحيد العلم، الكذاب يقول لم أصنع. في مقطع له يقول: في التعليقات سأل رجل محمد شمس الدين عن التوحيد وما شابه ذلك، وكان ينكر عليه توحيد الحاكمية، فأجاب محمد شمس الدين هذا الجواب، وهذا من كلامه وهذه صورته، فقال: رب السماوات والأرض وما بينهما ربوبية، فاعبده توحيد عبودية، واصطبر لعبادته توحيد صبر، هل تعلم له سمية توحيد علم. فهذه أربعة من نفس الآية، وهي غير الثلاثة غير التي يقولون ويعقدون عليها الولاء والبراء. يوم محمد شمس الدين فسر أن هناك توحيد يسمى توحيد علم ودليله هل تعلم له سمية، وهناك توحيد يسمى توحيد صبر ودليله واصطبر لعبادته. هذا ما قاله العالم الفذ ابن شمس الدين. توحيد الصبر، محمد شمس الدين مشكلته ان هو مش عارف يكذب. لما طلع المنشور ده ورديت عليه ان هو قال بتوحيد الصبر والعلم ومش عارف توحيد ايه والكلام ده، انا رديت عليه فهو رد عليه رد وقال ان ابن القيم قال توحيد علم وانت لا تعلم والكلام ده. طبعا لما ردينا عليه وانت حرج ايه، الراجل ما شفتلوش اصلا خيال، جه قال لك دي كانت مناقشه واللي يقول الكلام ده انا اثناء مناقشه. طب انت رديت عليا ليه؟ هو قال: أنت يا محمد بن شمس الدين أوقعت الناس في الشرك لأنك قلت توحيد علم. فأنا قلت له إن الذي يقول توحيد علم لا يوقع الناس في الشرك، وأتيت بكلام ابن القيم عن هذا الموضوع. بل الأشر من ذلك أنه قال في الرابعة توحيد العلم، أي توحيد ولمن؟ انتبه، الآية تقول هل تعلم له سمية؟ هذا خطاب للنبي ولغيره، فإن قلت توحيد علمك كما قال شمس الدين فمن الذي انفرد بالعلم دون رب العالمين؟ فأنت أوقعت الناس في الشرك يا شمس الدين، فأنت أوقعت الناس في الشرك يا شمس الدين، يا شمس الدين. طيب هل هذا يؤدي إلى الكفر؟ طيب هل أنت تفهم معنى توحيد العلم؟ بداية أنت قلت أن الذي يقول، معنى كلامك الذي يقول توحيد علم فهذا مشرك ويوقع الناس في الشرك. طيب من الذي أوقعني في هذا الشرك الذي أنا أوقعت الناس فيه؟ لعله ابن القيم الذي يقول في كتابه مدارج السالكين: فأما توحيد العلم فمداره على إثبات صفات الكمال وعلى نفي الشبيه والمثال والتنزيه عن العيوب والنقائص. وهذا في مدارج السالكين في الجزء الأول في الصفحة 38. فابن القيم يقول هناك توحيد علم، فهو قال: إنني أوقعت الناس في الشرك لأنني قلت توحيد علم. فأنا أتيته بكلام ابن القيم الذي قال فيه توحيد العلم وشرح لك معناه. فإما أن تكثرني وتكثر ابن القيم معي، أو لا تكثرنا وتقول إنك أنت الذي لا تفهم الكلام ووصفت التوحيد بأنه شرك، وصفت التوحيد بأنه شرك. فأنا لما كنت أرد عليه وقلت هذا الكلام لم أقله من باب أنني أقرر له أن فعلا أنا كنت أقول بهذا التقسيم، وإنما كنت أتكلم عن جزئية هل قول توحيد علم شرك؟ التوحيد صار شركا عندك يا مدخلي، تسمي التوحيد شركا. فبينت له معنى كلمة توحيد علم وأنها ليست شركا بل توحيدا، فما زاد إلا كذبا. والله المستعان، والسلام عليكم.